السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. إذا كنت تريد تعبي بطاقات الخصومات للعبة فورتنايت على البلاي ستيشن 4 فراح أبين الطريقة بخطوتين سهلات جدا. أول شيء تكون بإمكانك الجهاز على الإنترنت، وثانيا تدخل على البلاي ستور وتعبيها مثل ما تعبي بطاقات البلاي ستور تابعة لسوني مباشرة، هي راح تنضاف على حسب اللعبة. الطريقة واحدة. سابقا بينت في فيديو منفصل كيفية إضافة المبالغ أو كروت التعبئة الخاصة بسوني. إذا لم تكن تعرف فموجود في أسفل الوصف الطريقة نفس الخطوات. وهسه راح أبين كيفية إضافة خصومات فورتنايت تجي على البطاقات. لا تنسى من الاشتراك بالقناة إذا لم تكن مشترك يجيك أول بأول، وتفعيل جرس التنبيهات والضغط على اللايك إن أعجبك الفيديو. وخلنا نبدي. فإضافة كود الخصومات بالنسبة للعبة فورتنايت نفس فكرة تعبئة كارت بلاي ستيشن 4 إلى حد ما. فأول فكرة نروح إلى الستور، ومن الستور راح نروح على ريدم كود وندخل عليه. يطلب من عندنا الكود، ندخل الكود. طبعا هاي البطاقة. الكود هنا، هذا هو الكود. تلاحظ هنا لي فوق كاتب لك اياه الكود. فادخل الكود، قول له دون. تلاحظ هنا واقول له كونتينيو. يقول لك تلاحظ هنا انا عبيت هذا كابون. تلاحظ هنا يقول لك هاي خاص في لعبة فورتنايت، فتريد تأكده لحق اقول له اكيد كونفيرم. ويقول لك تم تفعيل الكود بنجاح وادخاله. تريد تدخل كود اخر لو تستمر باللعب، راح اقول له استمر باللعب واطلع من التأكيد. فالخصومات اللي موجودة على هاي البطاقة ظهرت لي الآن. يقول لك هاي الخصومات تريد تحملها. اكو عندي خصم واحد مجاني هذا. تلاحظ هنا يقول لي اصلا اللعبة محملة كاملة ومفتوحة ان لوكت. فايش راح اقول له اني خلصت ضبطت، واقول له انذر كود. ما عندي انذر كود، فراح اقول له كونتينيو شوبينج او فيو المحفظة اللي عندي. مثلا نقول له كونتينيو شوبينج. ظهرت لي الكودات اللي نقدر نفعل بيها سواء كانت فورتنايت. وسابقا اكو فيديو في الديسكربشن لانزال بلاي ستيشن ستور. هذا اللي كان عندي. لا تنسى من الاشتراك بالقناة إذا لم تكن مشترك، وتفعيل جرس التنبيهات. إذا كان عندك أي سؤال أو استفسار اكتب جواب بالتعليقات وسرد عليه بأقرب فرصة ممكنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.